ميدو تي في، تمام، خلدون حوراني، وسيم زكور. سلام حبايب، ربي يسعدكم اخوات الجميع. اخوات طبعا في عالم كتير صارت عم تحكي علي بالتعليقات انه انا طلعت وانشهرت بقصة محمد الموسى وما قصة محمد الموسى وهالشغلات. طيب اخواتي، هذا الفيديو بدي احكي فيه انا شو كنت نزل بالاول، تمام، واللي هو هذا الفيديو اول فيديو بنزله باليوتيوب. ابن الشباب، ليش هيك بتضل قاعد لحالك؟ حتى تقعد معي، هتعتبرني رفيقك. ايه بنصير رفقة؟ شو مالي؟ قوم لا اقول لك عمنا مشوار امشي رو معي. لا مالي فوق. بلشنا اكل خرا؟ مثل ما شفتوا اخواتي، هذا اول فيديو بنزله باليوتيوب، تمام. كانت فكرة صغيرة وعملناها وصورناها انا وشاب صاحبي. بعدين صرت اشتغل، يعني انه صور بشكل عام شيء يكون كوميدي، يعني مضحك وما شابه. حاولت اني جيب شعر مستعار واخذ دور الشاب والبنت، تمام. هذا مقطع قصير كمان انا مشتغله ومنزله بقناتي. وين رايحة مرعاد؟ والله رايحة كب زبالة. لوين رايحة يعني؟ رايحة آكل. شو بتضلي بتاكلي؟ هاي شو بدك يعني؟ صير جلدي على العظمة يعني؟ اي عادي، صير عظم، اصلا انا بحب العظم. هاي أصلا أنت كلب. ايه، انا اخذ الدورين، حطيت البروكة ومثلت الدور الشاب ودور البنت، واللي هي كنت مسمية امرعد، تمام. في فيديوهات كتار، بس ولكن هلا بالوقت الحالي عم بعرض المقاطع الصغار، واللي هن بيثبتوا بانه انا من سنة كنت انا على اليوتيوب. انا ما جديد طلعت على اليوتيوب، انا ما جديد صرت صور وننزل مقاطع فيديو على اليوتيوب. في عالم كتير بتقلي انه ليش انت هيك بتحكي على العريض. قايل له اخوي انا اذا بدي احكي باللادقاني وبالعريض يعني هيك انا بحكيك، تمام. بس قد ما كان وقت اللي قاعد عم بحكي معك عم حاول اني اسرع لحتى عم غني راب، يعني وصلت معي لمرحلة انه عم فكر حالي عم غني راب، وقال بدي احكي بطبيعتي مع مثل العالم، مثلي مثل اي شخص. انا هيك بحكي، تمام، وما بقول لك ايه لا، بقول لك لاني انا من سوريا، من اللاطقية، وما في داعي لكم مين هن اهل اللاطقية او كيف بيحكوا اهل اللاطقية. مسلسل ضيعة ضايعة والكل بيعرفه. انا من اللاطقية اخوي، تمام. بقى معلش بدك تعذرني، تمام ولا اخي؟ هاي هلا هيك عم حكيك اياها نظامية يعني. بقى المهم اخواتي، رجعت لحتى غني راب، تمام. وبالنسبة لقضية محمد الموسى او قصة محمد الموسى، ليش انا طلعت وحكيت فيها؟ طيب ادخل على قناتي، حكيت على جيفارا العلي وقت اللي عمل مسلسل، ولكن انه صفى اول اشي واللي هو مقلب بالعالم، وبعدين طلع وحكى فيه وقال انه هذا مسلسل وهو هيك دارسه للمسلسل وهيك بده يعمله للمسلسل. طلعت وحكيت فيه يعني حكيت الشي اللي صار، انا ما حكيت شي تاني. طيب مالي انا بجيفارا العلي، تحياتي لجيفارا العلي، تمام. انا ما عم بحكي على اي شخص. تأكد من قناتي، تمام، بتشوف الفيديو اللي طلعت وحكيت فيه على الطفلة جنى. اخواتي اليوم القصة قصة طفلة، قصة طفلة جنى عمرها 4 سنين ونص. بعد التحاليل والفحوصات مباشرة تم بتر الساق،
وهي صورة تثبت هالشي، واللي هي نسبة قليلة العالم طلعت وحكت فيها. هي ليش ما حدا حكى فيها؟ انا طلعت وحكيت الشي اللي صار كمان، والشي اللي بعرفه، الشي اللي شفته منشور على السوشيال ميديا. بامكانك تتأكد انا ما عندي اي مشكلة. بعد بفترة كمان صارت قصة وائل السعود، واللي هو شنق حاله، كمان طلعت وحكيت عليها، وهو بتركيا، وحكيت على اللي صار. ليش ما حدا حكى عليها؟ ليش ما حدا اجا وقال لي انه انا طالب شهرة؟ طيب انا طلعت وحكيت. اخواتي، انا قناتي بعمل فيها تمثيل كوميديا، وقت الشي بيزيد عن حده وعقلي ما بيستوعبني تمام، بطلع وبحكي الشي اللي عندي، بطلع بحكي الشي الواقعي، يعني ما عم جيب شي انا من عندي. عالم كتير انتقدتني وعم تقلي انه انت عم تحكي وانت عم تعمل. اخوي رجع على قناتي وبتشوف قناتي، انا عملت تجارب اجتماعية، انا بنزل على الشارع وبعمل تجارب اجتماعية، ما عندي اي مشكلة. وهدول مقاطع بيثبتوا لك هالشي، ما سؤال وسؤالين، نزلت كذا مرة وعملت تجارب اجتماعية انا. شوف اعطيني رأيك. بعرفه؟ محمود ديشكو. مين ازنخ يوتيوبر؟ برأيي جواني. جواني. ابن اللي عندك في هذا محمد جواني. محمد جواني. هذا بلاها؟ لا احكيها. يعني جواني وديشكو اثنيناتهم. قاسم عليك. جواني خلاص صوتين لجواني. جواني. يوتيوبر. هذا الجواني. هذا الجواني ما اعطيه. مين اكثر يوتيوبر بتحبوه او بتتابعوه على اليوتيوب اذا بتتابعوا اليوتيوب؟ بصراحة أنا بتابع، تمام. بس بوجه كلمة يعني بحب إنه تسمعها وتتحملها. طب كتمثيل كفيديوهات كمقالب، مين اليوتيوبر اللي بتتابعوه او بتحبه؟ محمود بيطار. محمود بيطار. محمود بيطار. حضرتك؟ عم نسأل يوتيوبر بشكل عام والتمثيل. محمود بيطار. محمود بيطار. مين أكثر يوتيوبر بتحبه أو بتتابعه له شعبية بشكل عام يعني؟ يعني يوتيوبر عربي سوري. شباب بس بعزمكم بس هيك سؤال صغير حابين ناخذ رأيكم فيه. بتحب الشهرة؟ السبب ما تعودنا على هالشيء، ولا انه من تواضع ما احب انه اكون مش طبيعتي احب الشهرة يعني. لا سؤال تجارب اجتماعية، بس عم نسأل العالم بأنه أي شخص هيك بشكل عام يعني بتحب الشهرة؟ لا احب المصاري. تمام اخواتي، هدول انا عم بعرض لكم الفيديوهات لحتى اثبت هالشي، وبامكانكم ترجعوا على قناتي. ما عندي انا فيديوهين والله هلا عم نزلهم عن جديد، انا قناتي صار لها سنه واكثر من سنه، وحكيتها بفيديوهات ماضيه وقلت لكم وقت الشي بيزيد عن حده انا بدي اطلع وبدي احكي فيه. ليش؟ اخوي انا مثلك، ما عم بتكبر لا عليك ولا على غيرك. ممكن انت عم تفتح اليوتيوب وعم بتشوف العالم، ولكن في عالم تريد تسمعني، بتريد تشاهدني، بتريد تشوف شو انا اللي عم بعمل. كتر الله خيرهم وخيرك اذا انت هلا بالوقت الحالي عم تشاهد. يعني انا ما عم بحكي عليك، بس انا بدي اطلع وبين للعالم شو هي قناتي. قصة محمد الموسى ما خلصت. انا وقت طلعت اول مرة وحكيت على قصة محمد الموسى، انا ما طلعت والله جبت حكي ووثائق وهالشغلات العالم عم ترقد علي. انا طلعت وحكيت الحكي اللي عندي، وقت غلطت وسبيت انا حكيت هاي ردة فعلي، حكيت اللي عندي، لا حدا يلومني ليش هيك حكيت. مثل ما انا عم بطلع وبحكي انت حكيت اكتر مني، ولكن انا حكيت قدام الكاميرا، انا حكيت نزلتها على اليوتيوب. انت ما يعني شاركت، انت بمجرد انك بس شاهدت الفيديو رفعت الفيديو، بمجرد لايك، بمجرد تفكير انت نزلته. كتر الله خيرك. هاي بالنسبة لقصة محمد الموسى. وليش انا ما عم بحكي عليها؟ لانه الصلاة على النبي، يعني ما شخص وشخصين عم يحكي بقصة محمد الموسى. ولحتى ما نلف وندور على بعض،
تحياتي للجميع اللي كانوا موجودين معي بالفريق او اللي كنت عم بتواصل معهم، وحكيت وقلت انه انا طلعت من الفريق. يعني ما عندي مصادر موثوقة، ما عندي معلومات لحتى اجيبها، واذا بعد ما العالم بدها تطلع وتحكي شو صار انا بدي اطلع واحكي. ما هيك العالم كلها تعرفت، ليش لحتى اطلع واحكي يعني؟ هذه هي النقطة المهمة. انا بطلع وبحكي اللي عندي، وقت بدي اطلع وبطلع بدافع عن حالي، انا عم دافع عن نفسي. وقت اللي بيجيني انتقادات لإلي وبيجيني مسبات وبيجيني حكي علي، انا بحكي عليه. وبآخر فيديو حكيت وقلت انه انا طلعت على أدرنا، واللي هي المنطقة اللي على الحدود اليونانية، وحكيت الشيء اللي صار، وحكيت عن العالم اللي عم تموت، العالم عم تموت من البرد من الجوع. انا حكيت الارض الواقع، ما جبته من عندي، انا شفته بعيني. هيدا نسبة قليلة كتير طلعت وحكيت فيه. العالم اللي تعرفت عليه عن جديد تمام، وصارت تطلع وتحكي، واللي شفتن انه هدول بيحكوا بشكل عام على كل شيء وليس بقضية وحدة. ميدو تي في تمام، خلدون حوراني، وسيم زكور، هدول 3 اشخاص. طبعا اسا في عالم كتير، ولكن هدول انا بعرف حالي هدول الاشخاص انا متابعهم. انا بحكي عني نفسيا، عرفت علي كيف؟ اني انا متابعهم. هدول الاشخاص اذا انتو عم تتابعوا شو عم بيصير بشكل عام، هدول الاشخاص عم يطلعوا ويحكوا بكل شي عم بيصير. اي شخص بده يروح لعندهم بيحب يتابعهم يكتب، اذا بده، ما اجباري، لا ما اجباري، اذا بده يكتب من طرف ابراهيم تمام، بدكم تعتبروه اعلان، ما عندي اي مشكلة. ومع العلم هن قنواتهم اكبر من قناتي، ومشاهداتهم اكبر من مشاهداتي، ولكن انا بحكي بشكل عام. فاخواتي لا حدا يلومني على الشيء اللي انا عم اعمله تمام، لانه شيء انا تعودت عليه، وما بريد شوف شخص مظلوم واسكت. ما طالب انا منكم شيء، انا بطلع وعم بحكي الشيء الموجود على ارض الواقع. لا حدا يلومني على شغلات انا ما بقدر بتحملها. ونزلت اعتذار للمشاهدين اللي كانوا عم يتابعوني وسمعوني وقت اللي عم بغلط وعم بسب، ولكن في عالم كتير مثلي. انا مالي متكبر، انا ما بتكبر على حدا، وبتحدى اي شخص تمام قال لي بدي اتواصل معه وانا ما تواصلت معه. انا مالي مشهور تمام، هي نقطة، انا مالي مشهور. بس في شغلة مهمة، لا تتكبر، الله اكبر. اخواتي مثل ما شفتوا بالفيديو، بظن حكيت كل شيء تمام. اللي بده يدعمني يدعم محتواي، الشيء اللي انا عم اقدمه، ويدعمني بشغلة وحدة، واللي هي لايك واكتر من تعليق، واذا بحب يشارك الفيديو بين رفقاته او على الفيسبوك او على الواتس او اي شيء يعني تواصل اجتماعي اسمه. هذا هو الدعم. اي شخص بده يدعمني بقناته هاي الشغلة بتعود لأله، انا ما بجبر حدا. وفي شخص انا حابب اتشكره، واللي هو هلا بالوقت الحالي ما رح اقدر اذكر اسمه او احكي شي عنه، واللي هو هذا الشخص هلا عم يساعدني لحتى اطور معداتي. مثل ما لكم شايفين تصوير بالكاميرا والميكروفون، واذا الله راد بالنسبة للمونتاج كمان. تحياتي لألك، هو بيعرف حاله تمام، قدام العالم كله هذا بحكيها ومالي سئلان. انا بلشت بجهاز تمام، هذا الجهاز انا ما عندي اي مشكلة، ولهلا اسا مصور على جهاز. لهون اخواتي بيكون خلص الفيديو.
اي شخص وصل لهي النقطة تحياتي لإلكم جميع، وربي يسعدكم. في شغلات كتير بدي نزلها، ولكن هلأ مجبور اني صورت لها الفيديو لحتى بين للعالم مين انا وشو انا وكيف كانت قناتي وكيف هلأ صارت. والفيديو الجاي بنزلكم رد على تعليقاتكم، بما انه هلأ صار عندي جهازين. تمام اخواتي، لهون بيكون خلص الفيديو، وربي يسعدكم. السلام عليكم.